عدنا لعبدو احمدو وخرجنا في هذا المنظر الشباب هذا. تقعد هنايا شوف، وهاوليك هذاك المسيد اللي كنا نقولوا لك عليه. الله يبارك. منا والبحر يبان وال marché تاع ريد لالا هاو لتحت. الله يبارك، منظرة رائعة، تقدر تريح منا وراك طالق روحك. خلوي. بابور هذا شوف فاو جاي، شوف. المهم صلوا عليه، نكمل لكم التصوير بعد الفاصل. ماشي بعد الفاصل، كاش تمنظيره شابه كاش. المهم انا هابط. المهم هذه الحومه هذه قد تقريبا كاع يسيبورتيو l'USMA اتحاد العاصمة. رايحين للقهوة تاعنا، ورانا رايحين للقهوة تاع اتحاد العاصمة. كنا وصلنا نكمل لكم التصوير، صلوا عليه.